السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. مواطن جزائري يصنع الحدث في مظاهرات الجزائر المساندة للشعب الفلسطيني. تابعوا معنا هذا الفيديو. قول لليهود يتحركوا معنا، قول لليهود يحضروا معنا، هادو كاع عندنا ال section هنايا، نعاود لهم كاع 16، والله العظيم غير نعاود لهم كاع 16. هذا راح في section. ساعة سمير، ساعة سمير، قوات خاصة، ساعة سمير، عسكر انا واجدين تاع التسعينات هنايا، ابعثونا فلسطين، انا هنا ابعثونا فلسطين باذن الله. يا اليهود وراكم، يا اليهود، انا هنا يا سمير، انا بالشرطة بالجيش. ساعة سمير، ساعة سمير. إيه عندي تليفون حنا الطريق، عندي تليفون. الله اكبر.